انت ليش قاعد هون ولا؟ ما تقوم تلاقي لك شغله تشتغلها؟ طيب شو بدي اشتغل يعني؟ والله ما بعرف، قوم زبط لي اليطق تبعي، قوم لاقي لك شغله اشتغلها احسن ما لك قاعد هون. عم يستر على عرضك اتركني، الله وكيلك مالي ناقصك. شو ها؟ اسمعوا لا، بتزين كلامك وما بترفع صوتك بوشي، فهمت ولا لا؟ لك عمي شو عملت لك حتى جاي عم تتبلاني؟ شو بدك فيني؟ خرجتوا لا؟ لك ليه عم تضرب؟ ليه عم تضرب؟ هيك اجى على بالي اضربك قام ضربتك، الك عندي شيء؟ ابو صخر ايه عند منك؟ مو عيب عليك تضربه للشاب؟ شو عمل له؟ ليك عبود، الله يستر عرضك، انت لا تتدخل بالمعمكه بنوب احسن لك. ها؟ ايوه، شو بدك تعمل يعني؟ عبود مشان الله، مشان الله، والله القصة ما لها محل زي تتخانق مشاني، خلص طول بالك، طول بالك، مشان الله طول بالك. لا تتدخل بيني وبينه رشيد، وقف على جنب انت لك، وقف، وقف هون. فرجيني شو بدك تساوي؟ بدي اكسر له راسه وبعدين اكسر لك راسك. لا لك عبود، ايدها بصخر هي، ما حدا استرجى ومسكها قبل منك بنوب. لا تاخذنا. إيه ها؟ لا لك عبود، انا ابو صخر. ولا ما بتعرف مين ابو صخر يعني؟ يا ابو صخر، انا ابو صخر لك عبود. لك انا ابو صخر. لا لا يا عبود، لا يا عبود، لا. يا صخر لك، يا ابو صخر. لا يا عبود. اسمع ابو صخر، هالمرة رح مرة لك يا هيك، مرة ثانية إذا بتقرب على رشيد ترى مو نيالك منوب. اسمعوا يا رجال، اللي بيقرب على رشيد ترى مو نياله. ها؟